اخوة تبارك الله عليكم. خوتي، شرحت الايبيرو 5، هاد النهار غنشرح صاحبنا الايبيرو 1. الايبيرو 1 وريت لكم الشكل ديالو، ها هو. شي خوت كيقول لك كتجي مع الايكولان، كتجي مع الستارسات، كتجي مع. خوتي، انا راه الجهاز اللي خرج راه كنشرحو، راه ماشي القضية ديال كنجي مع شي شركة او كنخلي شي شركه، ما فيهاش هاد القضيه. راه الجهاز راه خدمتي هادي اصاحبي، راه خدمتي. كنبيع عندي هنا في المحل، كنبيع البيسيات وكنبيع الاجهزه. الاجهزة الاستقبال راه الا ما قدمتهاش انا غادي يقدمها واحد اخر، يعني ماشي بالضرورة ان غنكون منحاز لشي شركه. ما فيهاش هاد القاعدة هادي، غير شي مرات غير شي بعضين كيخربقوا. خوتي، الفلاش كنتيليشارجيه في ال USB، غنديرو عنده port ديال ال USB 1. قال لي واحد الاخ ال défaut ديالهم ما كيجيوش بال clé wifi. انا متفق معاك، لو كان كيجيو بال clé wifi احسن. بالنسبة لل télécommande، اول مرة غادي تخدمها راه مكتوب المعطيات كيفاش انك تخدمها هنا دايرين. donc شنو غادي دير باش تخدمها؟ كتبقى بارك على 7، ها هي، كتبقى بارك عليها مده طويله، كتبقى بارك شي 3 ثواني، من بعد كتولي كتبرك على هاد الجوج هادو، عاد كتعطيك ال télécommande. راه الا ما درتيش هاد القضية ما تخدملكش. كتبقى بارك على 7، كتحسب واحد، جوج، ثلاثة، كتطلق منها وكتجي الوحدة في هادو كتبرك عليها، كتلقى الميني خدام. بالمناسبة الميني ديالو فهو شبيه بالميني ديال ال Vision Première 2، تقريبا كيتشابهوا. فكتجي ال réglage، فهنا غتجي la mise à jour، يعني اول خطره غندوزو la mise à jour. كدير ميني، كتجي ال USB، فغادي تقلب على الايكولانغ ايبرو 1، هو هذا، وكتخلي الفلاش كيدوز. تقريبا ما كيديش اكثر لان المعالجات ديالهم خفيفه، فما كيديش بزاف. داك النهار راني شرحت لكم شنو هو الفرق ما بين النشار 1 يعني النشار العادي والنشار Pro والنشار Première. قلت بان النشار العادي حسبوا بحال الفانكا، يعني كيساوي الفانكا. النشار Pro كيساوي ال SP 1 لان فيه السكايات، يعني شبيه بال SP 1 او شبيه بالفوريفر، غير هو زايد بالسكايات. والنشار Première هو النشار Pro اللي فيه جميع القنوات، زائد القنوات ديال سكاي، زائد القنوات ديال البانبان ديال اللي كاينه في النايل سات. وبطبيعة الحال OZN راه جربوا الاخوه، كيقول لك ثابت، لان انا قريت بعض الاخوة في les commentaires ديال بعض الاخوة في مصر، قال لك ما ثابتش في ال OZN، ولكن بالتجربة ديال المغاربة هنا بهاد الاجهزة هذه قال لك راه ثابت، والعلم لله. انا مازال ما جربتش ولكن غادي نجرب. بالنسبة اللي كيسول على هذا النشار العادي شنو كيطلق، فالميني هو غادي يتبدل، فكيطلق القنوات ديال النوفا في اليونانيه، كيطلق القنوات البولونيه، كيطلق الطور، كيطلق الاسترا. الاسترا كيطلق فيه القنوات الفرنسية والقنوات الاسبانيه، وكيطلق اليوتيلسات W5، وكيطلق ال sport اللي كاينه في الاسباسات. شنو اللي ما طالقش النشار العادي او هاد الايبيرو 1؟ هو السكايات. السكايات طالقها الايبيرو 5. الميني الجديد هو هذا، يتبدل الميني الجديد. ها انتم، هاي ال télécommande ما غاديش تخدم، لاحظتوا؟ هي ما غاديش تخدم. donc غادي نبقى على بارك على 7، غادي نحسب واحد، جوج، ثلاثة، وداك الساعة غادي نحرك شي. غير كتبقى بارك على هادي 7 3 ديال الثواني، كتطلق، كتولي خدامة télécommande. هذا غير اللي الناس اللي وقعوا في المشكل ديال ال télécommande. هذا هو الشكل الجديد او ال thème الجديد اللي خرجوا به. فتقريبا ملي كتلقى بحال ملي كتلقى صلاح او كتلقى الاخر، فعرف بانها تيمات مصريه. فصافي، هذا هو. فكيفاش غتتعامل معاه؟ فكتجي ال réseau، فكدير clé wifi. دابا انا غادي نحيد ال USB وغادي ندير clé wifi. فكيفاش غتكونيكتا بال connexion؟ فكدير ميني، كتجي ال réseau، فغتصبر شي شويه. فانا غادي نقول لكم واحد الكود ضروري، لان داك الكود ضروري باش تعرفوه. وشكرا للحاج لان عطاني المعالجات، فالمعالجات انا ما كنتش عارفهم بزاف. فشكرا للحاج الريفي، فشكرا انه عطاني المعالجات ديال كل واحد. فغنجيو الكود، فكدير هنا الكود مثلا بحال انا هكا. خويا اسامه، بعد لي على الكود، الله يرحم الوالدين. كتدخل كتشفر لنا الكود اصاحبي، كدير confirmer بالزرقاء وكتجي ال auto link وكدير link، صافي كيتكونيكتا بال connexion. ملف القنوات كذلك غدوزو بنفس الطريقه بالاخر، غتجي ال upgrade، ها هي update، كتبرك عليها. فكاين الاونلاين، الا بغيتي دوز ال flash online كتجي لهنا وكدير link. تقريبا يمكن كيعطيك غير ملف القنوات، كيعطيك، ها هي، كيعطيك ملف القنوات. سواء بغيتي دوزها اونلاين دوزها، او تقدر دوزها بال USB. فعندك جوج ديال الاحتمالات. فانا دوزتها عن طريق اونلاين. هانتوما حفظوا، اللي مشاو له الملف ديال القنوات يقدر يدوزو اونلاين، اللي عنده ال USB يختار ال USB. غير هو الفلاشات ديال الاجهزة مازال ما لاحوهاش، ولكن من بعد راكم تقدروا تلقاوها بهذه الطريقة اللي فسرت دابا ديال صافي. ها ملف القنوات شنو فيه. بطبيعة الحال فيه النايلسات، الاسترال، هوتبيرد، البادر، داكشي اللي هضرت عليه اللي كيطلق. يعني هادو هما اغلب، غير هما نساو هنا الهيسباسات، تقدر télécharger راسك. فحتى الهيسباسات راه كيطلقوا. فقلت الناس اللي ما عندهمش connexion يقدر يدخل لهنا ويجي للفوق، فيدخل للفوق. فغادي ال USB، عرفتو علاش؟ لان عنده، هذا هو الغريب في الامر، خرجوه port واحد ال USB راه مشغول بال wifi. صافي كتدخل هنا كتلقى ملف القنوات، كدوزو بحال قبيله، بحال دوزت الفلاش. صافي الخوت، هنا كتلقى تطبيق الزين، هنا ال ME TV، هنا اليوتيوب، وهنا التطبيق ديال ال iVision Pro، وهنا كوره، هنا ال iCast باش كت partager les données ديال التليفون. فكتخرج هاد كتكون télécharger واحد التطبيق سميتو الكيوبار في التليفون. ف une fois غادي تسكاني هاد الاخر كيعطيك البرنامج باش تقدر ت partager، باش télécharger واحد البرنامج باش تقدر ت partager les données ديال التليفون مع الجهاز. فداك الكيوبار هو راه عندي انا هنا م télécharger. دابا ما غاديش يبان، دابا منين كنقلب عليه ما غاديش يبان. ها هو، فهذا هو البرنامج، راه هو هذا بالازرق. ما عرفتش واش يبان لكم. بدي اش نقول لكم، هاد الكاميرا هادي حمقاتني. ها هي هذاك البرنامج، كتطلقو فكتمشي كتسكاني داك اللعيبيتيك. هانتوما غادي تجي، ها هو سكانيت، ها هو كيعطيك، صافي غير سكانيت دغيا فكيعطيك انك ها هي download TV Home. صافي كتكوبيه وكتمشي كتشارجي، صافي غير كتشارجي. غنجيو للموضوع كيفاش انك ت partager، ما غاديش نديروه دابا. صافي الخوت، فغادي نخرجوا من هنا، غادي نمشيو نشوف نوريكم كيفاش ت activer ال serveur. فانا غادي نقولها بالهضره، ما غاديش نقولها فغادي ندير ميديا. فملي كتوقف هنا كدير كيعطيك واحد الرقم، كدير 1506، 1506. انا ما غاديش نطلقو، فغير كتوقف هنا كدير 1506، فغير كدير 1506 راه كيطلق. هو فاش اتصلت بالتقني ديال الايكولانك فقال لك حنا طلبنا من، يعني في الاول طلبوه هما ان الجهاز يجي هكا. شي مرات ملي ما كتلقاش، يعني ما بانولك ال serveurs، فكتبرك على 1506 عاد كيبان لك النشار والنشار Premiere والنشار العادي. بالنسبة كيفاش تكونيكتا كاينه هنا les paramètres، ففيه بزاف ديال الحوايج. فهنا يبانوا لك اللوغويات ديال القنوات في la liste des chaînes، فإلا بغيتي هادي لا en marche، ما بغيتيش دير لها off. هنا باش تخلي اللغة الاولى الفرنسي او باش تختار اللغه، فاغلبيه كيبغي les sous-titres en arabe. بالنسبة للناس سولوني على الترجمه، فمازال مازال جاية التحديثات لهذا الجهاز، فما تزربوش عليه، فمازال جايه. بالنسبة للصوتيات كدير arabe وكدير français الا كان. الناس اللي كيسولوني على الصوتيات ديال هذا، فالصوتيات ديال النشر فحسن 1000 درجه من الفوريفر، باش نكونوا هنا واقعيين. هنا النشر غالب الفوريفر في الصوتيات، لا بالنسبة للايبيرو 5 ولا بالايبيرو 1، فالصوتيات غالبوا النشر. فكتبرك، كتوقف على اي قناه، كتبرك على audio، فهنا كتختار الصوتيات ديال الاخر. ولكن ملي كت activer ال serveur عاد كيبانوا لك الصوتيات. فالصوتيات هنا الجهاز ديال. النشر، ال serveur النشر ففارعين فوريفر. هاد ال serial اللي كيبان لك، نهار كتبغي تعمر النشر première باش تفتح البيم في النايلسات، فالبائع كتعطيه هاد ال serial باش يعمر لك النشر première. صافي الخوت، صافي، هادشي اللي كاين تقريبا، ما كاينش شي حاجة وحده اخرى. كنظن وصلت للنهايه. صافي، هادشي اللي كاين هنا. اليوتيوب، الا بغيتي اليوتيوب، اليوتيوب انا ما جربتهاش، ولكن كنظن يمكن راه طالقه اليوتيوب. هاد الايامات وقع مشاكل بزاف مجموعة من الاجهزه، فلان اليوتيوب كتحارب التطبيقات يعني المهكره. من بعد راه غادي يلقاو الشركات، اغلب الشركات غيلقاو الحل لهذا المشكل. تبارك الله عليكم.